ايه مالك؟ عمرك ما شفتني قبل كده؟ هو انا شفت منك حاجه من ساعه ما اتجوزنا؟ كل مره بحس ان انا بقت القتيل. وانا عمري ما هسلم لك من مزاجي، لان عمري ما حسيت انك جوزي. عرفت مش هتخرج من السجن؟ يعني عرفت. شوف بقى يا بيسا، انا قرفت وجبت اخري معاكي، بس قسما بالله اعرف انك شفتيه ولو صدفه هتبعه لك واقطعه لك هنا. ما كفاكش انك سجنته واتجوزت خطيبته وسرقت فلوس وبعت دكانه؟ دكان مين يا مو دكان؟ صدقته اليافطه ولا ايه؟ وحياة الايام السوداء اللي عايشتني فيها وحاسسني اني مش راجل، ما اسيبه لما اصفي دمه. مالك في ايه؟ هو كان حد داسلك على طرف؟ ما تبطل غل بقى، ده السم اللي جواك من شحاته مخليك تكره نفسك. اوعى تبلع ريقك يا سالم لا تتسمم. ايوه بكرهه، وكل ما ترفضيني بكرهه اكتر، بتمنى الحلم على وش الدنيا. قال يعني لو سبت لك نفسي بمزاجي مش هتقرب له. طب جربي كده وشوفي، وعهد الله ما هقرب له. لا يا سالم، مش هتطن بمزاجي طول ما انا عايشه. طب ورحمه اللي مات لي ومات لي يا رئيسه، ما اسيبه لما اصفي دمه، وبكره تشوف انا هعمل فيه ايه. اهديك جرحي هو اللي باقي في دنيتي لما خلص فرحي، مش باقي مني غير شوية ضي وعنيا. مش قادرة تلمحني في وحدتي محني. مش باقي مني غير شوية حب جرحني. اختي جميل يا حميل. ايه ده؟ تضرب ماما؟ الله، هضربه هضربه. يلا يا حميل روح العب كده شوية علشان ماما تخلص شغل. ما بنشوفش حاجة من الدلع ده، يعني مش فالحة غير انك تتفرجي على التلفزيون قاعدة قدام 24 ساعة. اقصر الشر يا سالم وخلي اليوم ده يعدي. طب انا عندي فكرة اجمد من ده كله. يا بنت انا عامل لك مفاجأة، هاخدك تزوري حبيبك سيدنا الحسين. يا بنت مالك يا قلب اختك؟ على عيني يابا، على عيني يابا. انا قلت انت الوحيدة اللي تقدري تاخدي بالك منه، ما انت عارفة ظروفي، انا اخر واحدة تقدر تقف جنبه. تلبسي رايحة فين؟ هروح اجيبه، مش هيبعد عن حضن اخته تاني ابدا. تبقي ارجل من اخواتك. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، منهم لله. البيت بيتك يا ميزة. اوعي يا نجاح يعرف ان سالم جوزي، لو عرف برج من دماغه هيطير، ومش بعيد يرتكب جناية ويدخل السجن تاني. ما تخافيش يا اختي، ما تخافيش. نجاح نجاح. اللي خلاك ما ماتش يا طفل، اللي خلاك ما ماتش يا سالم. ايه دي؟ طب يا نجاح، طب اقعد نتكلم مع بعض. هنتكلم عندي. طب رايحين فين؟ طيب على بيت اختك يا حبيب اختك. رب رب هناك يا نجاح. تعالى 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 معايا يا شحاته. والختمه الشريفه كان ابويا بيزورني. ادخل يا غالي، هحضر لك لقمه. هو انا وحش جو كده يا نجاح؟ انت ليه بتقول كده يا شحاته؟ انت طول عمرك احسن واحد فينا. امال ليه عمرك ما زرتيني في السجن؟ كنت اقول لك ايه ولا اوريك وشي كيف؟ ده ابوك الله يرحمه قبل ما يموت كان موصيني عليك يا شحاته. مش انا جبت شحته؟ بعدين انت ما دخلت السجن. الصلاه على النبي. يلا يا اولاد خدوا كراميل. بنت يا بهيه، تعالي سلمي على خالك يا بنت. لا ده مش خالي، انا خلص مطلب والتاني اسمه سالم. اكتبي يلا على جو. بنروح على البيت شويه يا نجاح. انا هعمل لك لقمه. نجاح عندك جلابيه من جلاب ابوي؟ عندي يا اخوي من عينيا الاثنين. ربنا يرحمك يا با. اخواتك خطفوا الجلاليب وانا لحقت دي. امسك يا اخوي. ها
حتى ريحتك يابا راحت من الجلابيه. بلش غير اخواتي شم ريحته فيهم. الحمد لله. اها انت قلت حاجه. شبعت يا نجاح، بعدتي لسه مش متعوده هتقلب. طب يلا قوم بينا على القهوه نشرب الشاي هناك. عايزك توديني لاخواتي يا علي. يا دي اخواتك يا شحاتك. اخواتي يا علي، عايز اشوفهم، عايز اكلمهم ويكلموني. من ساعه ما دخلت السجن وانا مستني اشوفهم، لازم افهم. حدن الخطط دي يا اخي. يلا يا ولاد على جوه، يلا تعالى شيل معايا يا علي. مش عايزه تعرفيني طريق اخواتي ليه يا نجاح. اعتبرهم ماتوا يا شحاته. لو كنت بحب اخوك عرفيني يا اختي. بموت اقول لك. ماشي يا نجاح. رايح فين يا شحتي؟ رايح ادور علينا يا علي. واخرتها معاك ولا الحجاج؟ يا عزك يا نجاح، يا عزك يا نجاح، يا عزك يا نجاح. حبسوك يا اخويا، حبسوك وكسروا ظهري. رموا لي فلوس عشان اكتب الحج. كتبته. انا البغض يعني الصمت رهيب، لا بالهمسي ولا باللمسي. تعمل كده ليه يا ابن الجزمه؟ ده انا اللي انقذت حياتك. ومين قال لك ان انا جاي اخد روحك؟ انا جاي اعورك تعويره صغيره في وشك للسهره. تعورني انا ليه؟ عشان ارجع الست اللي انت خدته مني. جاي تضربني يا ابن الكلب يا واطي وانت ما فيكش قلم. انت تضربني لا تحت او انا جافلك. ده انا جاي اعورك بس. وحياة امك لان اللي هعمل لك سيدي هاية. طب والنبي ما تنزلها على اليوتيوب. فكني بقى يا شحت، عايز اتصل ميه. طيب هفكك، بس عايزك تعرف لي طريق اخواتي. هتفضل الاول. لو بتحبيني يا نجاح بلاش تجي هنا تاني، انا هبقى اعدي عليكي. يبقى واكل ما عجبكش. ما عجبنيش كيف بس يا نجاح، وانا اول مره اكل من يدك. انا بس مش عايز اتعبك. احنا اللي تعبناك يا شحاته. يا ريس صبعين موز وحياه والدك. الله يرحمك يابا، لو كان عايش ما كانش يصدق ان الموز بيتباع بالواحده. بص يا اخوي، انا دبرت لك قرشين من ورثك من ابوك لحد ما اجيب لك باكيت ورثك على ده المليم. انا مش عايز حاجه يا نجاح، انا عايز اخواتي.